السلام عليكم. هلا يما. هلا حبيبي، هلا يا عمري. هلا. شلونك يا شلونك قلبي؟ قلبي؟ حبيبي، شوكت نروح لاربيل؟ نروح حبيبي، نروح. شوكت باكر؟ باكر، ولا يهمك. حبيبي، فديتك يا عمري. بس انت جوعان انا، اسوي لي اكل. اوه، سودا علي حبيبي، هسه أيوة. راح ادز لك ريزو. شنو؟ ريزو؟ ليش عيني ايدك مقرمة ما تسوي له اكل؟ يوميا ريزو، يوميا كنتاكي، يوميا سكالب. قومي سوي له تمن مرق دجاج، قومي. شبيك عيني ايدك محناية؟ حظي ام دا يم دا حظي، خو مو مثل حظي. قومي عيني قومي، لا ريزو ولا هاي. يلا. وانت شحارك دمك؟ شعليك انت؟ اني وزوجي متفاهمين، انت شنو الك دخل؟ ما اسمح الواحد يتدخل بحياتي، okay حبيبي؟ okay حياتي. عندنا اكل ومدات مدى حظي الاغرب. انا ما حد يدز لي الصمونايه، ما حد يدز لي حظوظ. حبيبي، باكر بيا ساعة نطلع على اربيل؟ حياتي، بكيفك، شوكت ما يعجبك نطلع. سود علي يا عمري، الله لا يحرمني منك، والله يبعد علينا عيون الحساد يا حبيبي. شفتي؟ شفتي حكيهم يوم؟ شفتي؟ اي. شوفي شلون إي. راسهم. شفتها. نروحون لاربيل. قاعد فتة بدمي، كنت دمي فت. صوتك انت ما لقيتيها عين الحمراء، اقول شنطية لك. بعد اذا هو لا. مرخ الحبل مسبل 24 ساعة، قايدته قود منا. اذا قايدته. ما طالع نسوي. ما ادري، ما ادري، يا ام عباس راحت لها. انا ادري. سكتي، هسه اوديك لها. بس قولي لها، قولي هو منين له فلوس على مدة يومية دازة من برا ودازة من برا؟ انت هو منين له؟ هو منين له؟ هو دا يشتغل عماله، يوميا ريزو وكنتاكي وما ادري شو يصيحوا له وما ادري شو يصيحوا له. حبايه تحبك بقلبك، حبايه بقلبك وبقلب امك ذبتك علي. اما طولي بالك، ما يصير. اسكت اسكت اسكت. هسه انا اصير ويا مرتي، اصير ويا امي، ماكو صير هيك. لا عيني، صير ويا مرتك، لو تصير ويا امك. هسه لا ما عيني، لا لا، ايش بيك؟ كل قاعد مخلصاتها علي حره، الا وديش ام عباس. اي okay، ما هو الراحة كذا. اريد اخلص حبيبي، منه. باكر أنا قوم بدي أخلص خلنا من حتى كيف باكر يمكن. نروح. اي حبيبي. تروح الاربيل بنت الفقر. إي. بنت ام اللبلبي. هي بابا شوجي ما شايفه. هسه شكو بيها؟ خلينا نطلع نتونس شوي. هي. خلينا نعيش حياتنا. اطلع انت، اطلع. اطلع عم، اطلع، قومي قومي قومي، خلينا نطلع، قومي. حبيبي، قوم. قاعدتها قود ومشت.